ليش من دون الملا شفت اشكال البلا؟ اظن اسم عراقي يعني كل شي اتحمله. وين ما امشي مقابر، بيتي اتلفت وحاير، من القهر صرت انا شارب دمي كاتبها إيه. ليش من دون الملا شفت اشكال البلا؟ اظن اسم عراقي يعني كل شي اتحمله. هسه صار الوضع يوجع، لشغل ردت اطلع، ودعت اهلي وجهالي، خاف اروح وميت ارجع. هسه صار الوضع يوجع، للشغل ردت اطلع، ودعت اهلي وجهالي، خاف اروح وميت ارجع. جفني بيدي شايله، جفني بيدي شايله. كبرت بعقل انتحر، لله شي يفيد العذور، شلون يا رب بحياتي موت اشوفه بكل كتور. ليش من دون البلا شفت اشكال البلا؟ اظن اسم عراقي يعني كل شي اتحمله. ليش حقي انا رايح، دمي فوق خدودي طايح، صحت بس مو انا صايح، القهر صوت اعتلى اعتلى. ليش من دون البلا شفت اشكال البلا؟ اظن اسم عراقي يعني كل شي اتحمله. بعين اشوف الباك حقي ولا صناع تروح، بعيني سهله بيت طايح واسكت ومالي غرام. بعين اشوف الباك حقي ولا صناع تروح، يعني سهله بيت طايح واسكت ومالي غرض، مالي غرض. حيل صعبة المسألة، حيل صعبة المسألة. الله يستر هالشعب، موت عدنا بلا سبب، لو طفل راح المدارس يعني رايح للحروب. الله يستر هالشعب، موت عدنا بلا سبب، لو طفل راح المدارس يعني رايح للحروب، لو طفل راح المدارس يعني رايح للحروب. احنا نتعبهم باقوا، نشتري قد بينا باعوا، ليش بس الفقر ضاعوا، يا شريعة حلينا. احنا نتعبهم باقوا، نشتري قد بينا باعوا، ليش بس الفقر ضاعوا، يا شريعة حلينا، يا شريعة حلينا. علي ذبح السبينة وهو يلغب الدفاتر، بس اقول له ما يفيدن بالحشر يم الله باكر. علي ذبح السبينة وهو يلغب الدفاتر، بس اقول له ما يفيدن بالحشر يم الله باكر. هناك كلها مسجلة، هناك كلها مسجلة. من إبداعات المهندس علي الساعدي والمهندس عباس الشمري، كلمات الشاعر الحسيني المبدع أحمد محسن العتابي، الإشراف العام حيدر السيد، التصوير والمونتاج سامر الكعبي. الموزع الوحيد لهذا العمل مؤسسة الأنوار الإمامية بإدارة المنتج ماجد العطواني.